الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. فاليوم كما قلنا فغادي نشوفوا كيفاش نموديفيو واحد لا طابل في الاس كيو ال سيرفر، وكيفاش نسوبريمي لا طابل الا بقى لنا الوقت. كنظن غيبقى لنا الوقت لان هادشي ماشي طويل بزاف. الكثير غادي يتساءل علاش هاد الصداع هذا كله ديال سي زكريا، ياك كاينه لا موديفيكاسيون هنايا غنكليكي هنايا وندير كرياسيون ونموديفي كيما عجبني في الطابلو، غنكليكي على الطابلو بالدروات وندير سوبريمي. لاش هاد حريق الراس كامل ونبقى انا نتعلم الكود ونتعلم هادي؟ كاينين جوج الاسباب مهمين. السبب الاول الا كنتي طالب ولا كنتي تلميذ ولا كتقلب على خدمه، يعني غادي دوز دي كونكور في الديفلوبمون انفورماتيك، فانت مفروض عليك انك تعرف الطرق بجوج، يعني خصك تكون عارف كل شيء. هذا السبب الاولاني. السبب الثاني وهو الاهم هو ان هذا الكود هذا اللي كنكتبو دابا ديال لا كرياسيون ديال لي طابلو، لا موديفيكاسيون، لي روكيت دانسيرسيون اتسيتيرا، يعني كاع داكشي اللي غادي نشوفو في الكود فهو اللي كيتستعمل في لي زابليكاسيون. يعني ملي كنت نصاوب واحد لابليكاسيون بالفيب بي بسي شارب بنابورت كيل لونغاج، يعني وخصني نتكونيكتا لواحد لا باز دو دوني وندير دي تريتمون على ديك لا باز دو دوني، فالا ما كنتش عارف هذا الكود هذا فما يمكنش غادي نصاوب داكشي، لان هذا الكود هذا هو اللي كيتكتب في لي زابليكاسيون، او لا هو اللي كيتستعمل كبروسيدور ستوكي ولا فونكسيون. المهم ولا بد خصني نكون عارف هذا الكود اوبليغاتوار. دونك غادي نكريو واحد لا طابل، وهي اللي غادي نديروا عليها لي روكيت ديال لا موديفيكاسيون. دونك كرييت تابل كيما شفنا، غنسميوها باغ اكزومبل تيست موديفيكاسيون. فوالا تيست موديفيكاسيون. كنفتحوا القوس وكنديروا لي شون اللي عندنا باغ اكزومبل نيميرو تيب ديالو انت بريماري كي، فوالا بريماري كي فيرغول، وغنديروا لو نون varchar 50 فيرغول، ونديروا prénom ولا نديروا salaire باغ اكزومبل salaire float، وغنسدو القوس. فوالا اناليزي اكزيكوتي اون اكتواليزيو لا طابل تيست موديفيكاسيون. فوالا لي كولون ها هما موجودين. دونك اول حاجه غادي نشوفوها كيفاش من بعد ما كريت واحد الطابلو كيفاش غادي ندير باش ناجوتي واحد لا كولون. بيان سور الا جينا كليكينا بالدروات درنا كرياسيون ممكن اجوتي لي كولون كيما عجبني، لكن الا بغيت ناجوتيه بالكود فشنو غادي ندير؟ اول حاجه في لا موديفيكاسيون ديال لا طابل وحتى ديال لا باز دوني، لكن انا تخطيتها ما درتهاش لان غارمون يعني فين كنبدلوا فين كنموديفيو لا باز دو دوني من بعد ما كنديروا لها لا كرياسيون، فكنستعملوا واحد لومو اللي هو التر بمعنى غادي نموديفي لا ستركتور ديال واحد الطابلو التر تيبل، وكنعطيه السميه ديال الطابلو اللي انا باغي نموديفيه. السميه ديال الطابلو عندي انا هو تيست موديفيكاسيون. دونك التر تيبل تيست موديفيكاسيون. من بعد كندير اد اللي حنا كنعرفوها. اد هي اجوتي. اد يعني غادي ناجوتي واحد لا كولون، كندير السميه ديالو ولو تيب ديالو كيما موالفين. اد باغ اكزومبل اج انت، ما كاين لا اقواس لا فيرغول لا حتى حاجه. التر تيبل تيست موديفيكاسيون يعني غادي نموديفي واحد الطابلو اللي سميتو تيست موديفيكاسيون، غادي ناجوتي واحد لو شون سميتو اج تيب ديالو اونتيي. فوالا جيكزيكوت كلشي داز مزيان. غادي ناكتواليزي لي كولون، ها هو اج والتيب ديالو انت، هو تاجوتا هذاك لا كولون. دونك هذه الحاله ديال بغيت ناجوتي واحد لا كولون، بغيت نموديفي واحد لا كولون يعني بحال اج مثلا. فمن بعد ما قلت كنت دايرو اونتيي وكان ليوتيليزاتور كيدخل لاج 22 24 25، من بعد لقيت باني خاص ولا بد ديسيزي مثلا 22 عام ونص ايتترا، يعني خصني نضو فلوت. دونك تندير التر تيبل تيست موديفيكاسيون، نفس الكود اللي كنت داير في alter table test modification، لكن من بعد شنو كندير؟ عاوتاني كندير alter column، يعني غادي نموديفيي واحد لا كولون وكنعطي السميه ديال لا كولون والتيب جديد. alter table test modification alter column age float. فوالا اكزيكوتي ون اكتواليزي لي كولون
لاحظوا بأني اج راه رجع دو تيب فلوت، ما بقاش دو تيب اونتي. داكوغ، لحد الان راه هادشي باين وسهل، غير كيستيون ديال نحفظ لا روكيت اللي نحفظ لي روكيت باش نعرف امتى نستعملهم. لنفترض ان هاد اج هذا من بعد بغيت نسوبريميه، ما عندي ما ندير بهاد لا كولون هادي. دونك هاد لا كولون بغيت نمسحها، فكنبقى دائما في التر تيبل السميه ديال الطابلو تيست موديفيكاسيون، فغنولي عاوتاني بلاصه ما ندير التر كولوم اللي درتها قبيله باش نموديفي واحد لا كولون، فغادي نردها دروب كولومن وكنعطيه غير السميه، لو تيب ما نعطيوهش. لاحظوا باني ملي رديتها دروب كولومن فبقات يسطر لي على فلوت بالاحمر لانها ايرور، فخصها تحيد، كتولي التر تيبل تيست موديفيكاسيون دروب كولومن اج. فوالا ان اكتواليزي لي كولون اج، الكولون اج ما بقى شيء. دونك غالبا هادشي اللي كنحتاجو، اجوتي واحد الكولون، موديفيي التيب ديال واحد لا كولون، سوبريمي واحد لا كولون، ممكن نموديفي حتى لا كونترانت، ممكن نموديفيها. غادي نديرو مثلا واحد المثال، هادي غنحيد لها الكليب بريمير ونونغوجيستري. فوالا عندي دابا عندي الطابلو ما فيه حتى كليب بريمير. ممكن اجوتي واحد الكليب بريمير وهما كلهم كيتاجوتو بنفس الطريقه، يعني سوفي اننا نعرفوا وحده نكونوا عرفنا كل شيء. alter table test modification هادي ستاندار كتبقى في كل شيء. دابا شنو باغي ندير؟ باغي ناجوتي واحد لا كونترانت، لاجو كما درنا في لا كولون فكنعبروا عليها باد، يعني اد كونسترانت كما شفنا في ملي كنا تنديرو في الفيديو، يمكن الفيديو اللي قبل من هذا كان فيه لي كونسترانت. اد كونسترانت السميه ديالها بريماري كي ديال تيست موديفيكاسيون. فوالا بريماري كي تيست موديفيكاسيون. شنو كنديرو من بعد؟ السميه ديال لا كونترانت بريماري كي، وكنزيدو هاد كلوس ترد وبين قوسين لي شون اللي انا باغي نديرهم كليب بريمير. شنو عندي دابا اللي بغيت نديرو كليب بريمير؟ هو لو شون نيميرو، وغادي نيكزيكوتي اكتواليزي لي كولون. فوالا النيميرو ها هو رجع بريماري كي. من بعد ما كان الطابلو ما عندي حتى بريماري كي، فقدرت باستعمال الكود انني ناجوتي واحد البريماري كي، وهكذا يعني كاع لي كونسترانت ممكن نديرهم. كنظن بان هادشي اللي ممكن نقولوا في لا موديفيكاسيون ديال الطابلو، او لا في الانستركسيون التر يعني اللي كنديروها على الطابلو. دونك غادي نشوفوا حتى كيفاش ندير نسوبريمي الطابلو. من بعد ما شفت كيفاش نكرييه كيفاش نموديفيه، فكيفاش غادي نسوبريمي واحد الطابلو. الطريقه سهله وبسيطه، فقط دروب ماشي ريموف، دروب تيبل، وغادي نعطيه السميه ديال الطابلو اللي انا باغي نسوبريمي، موديفيكاسيون تيست موديفيكاسيون. دونك دروب تيبل تيست موديفيكاسيون تو سامبلومون، وغادي تسوبريمي الطابلو من لا باز دو دوني. فوالا اكزيكوتي امبوسيبل دو سوبريمي لا طابل كار نيكزيست با. دونك يا اما غلطت في السميه ديال الطابلو، فوالا اي كاينه اف اي تيست موديفيكاسيون اكزيكوتي هو تسوبريما. يسوفي انني اكتواليزي لا ليست ديال لي طابل باش نلقى بان تيست موديفيكاسيون راه تحيد، ما بقى شيء. هادشي اللي كاين في هذا الفيديو. ما تنساوش تابوناو في لاشين باش نقدروا نستمروا في فيديوهات وحدين اخرين ان شاء الله. كانت شي كيستيون فانا مستعد نجاوب على لي كيستيون كاملين، ولا كانوا كثارين فما فيها بس اننا نديروا عليهم فيديو خاص على لي كيستيون ديالكم. الى ذلك الحين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.